السلام عليكم يا الشعب الجزائري، تحياتي لكم جميعا. اليوم نقدم لكم واحد الفيديو غادي يضركم في راسكم، واحد الفيديو غادي يضركم في راسكم. ملي كتقول اسيدي هانتوما بوليزاريو ياك كاينين في تيندوف، شكون فين عايشين؟ عايشين في الرمل في القياطن، ولاد ديالهم عايشين في اوروبا، كيقراو في اوروبا، كيلعبوا كره، كيقراو، ناشطين واكلين شاربين على حساب الظهر ديال الشعب الجزائري. شكون كيدعمهم؟ كيدعمهم شنقريحه والسي عبد المجيد الطيط، السي عبد المجيد الطبون، هادو هما اللي كيدعموهم، فهمتي؟ حنا عارفين بلي بوليزاريو راه ما عندهم حتى شي حاجة، راه عايشين في واحد البلاصة قاحين والو فيه ما يتكال، حيوانات ما لقاو ما ياكلو تماك، وعايشين في اوروبا. تفرجوا معايا في هاد الفيديو وغتشوفوا الاموال ديال البترول والاموال ديال الغاز والاموال ديال المعادن فين كيمشيو ديال الجزائر، كيمشيو عند الولاد ديال مجموعة الاوهام بوليزاريو. تبعوا معايا الفيديو تشوفوا ولاد بوليزاريو فين عايشين، وانتم كديروا الطوابير على الحليب يوميا، يعني تبعوا معايا وتشوفوا بالحقيقة ديال شنقريحه. السلام عليكم يا الشعب الجزائري اللي كيقولوا عمي طبون. شوف الاطفال ديال البوليزاريو عايشين في اوروبا، ناشطين، كيلعبوا كره، كيقراو، متمتعين مع ريوسهم، والاطفال ديال الجزائريين كيديروا الطوابير على الحليب. لا حول ولا قوة الا بالله. شتي فين كيمشيو الاموال ديال الجزائر؟ كيمشيو للبوليزاريو. شتي هادو كاع ملي كتشوف دابا الاطفال ديال البوليزاريو من الدعم شنقريحه كيقراو في اوروبا على حساب شنقريحه، على حساب فوق الظهر ديال الشعب الجزائري. شوف الخوت، شوف الاطفال ديال البوليزاريو، الشعب الجزائري كيدير.